اكثر حاجة انا تعجبني انه انت ما تقعديش زعما قاعدة غير في la chambre، ولا انه الانسان يكون تعبك parfois حاب يرتاح. Parfois كي ندوش انا نحب نتكا، نحط Netflix ولا نقعد ندير في المونتاج في التليفون. Mais comme اللي هنا la terrasse اللي فيها بعد ال pool هديه تاع لوليتا، وال design تاعهم اللي هنا، la déco كيف ما خادمينها، كل شيء en forme de lèvres، genre جاي شوارب، que ce soit même les cendriers في كامل les tables يحطوهم جايين هكا شوارب واقفين، يقتلوا يقتلوا يقتلوا. La vue، ما la vue البنات، déjà هادي la vue وحدها تزيد في العمر مده، كيما نقول انا هاد la vue تزيد في العمر مده. Comme déjà كنت متعشيه شبعانه، impossible تاع تزيدي توكلي. شربنا غير des cocktails وقعدنا beaucoup plus نتوانسو. تعاودي تشوفي les photos اللي درتيهم، تفرحي بروحك، تقولي هادي جات ملاحة هديه، هكا des souvenirs اللي ديما يبقاو للانسان هكا في راسه، ولا حوايج هو يكون فوتهم. انا اكثر حاجة انا تعجبني هنا c'est bien la vue. شوفوا هنا ال downtown كيف ما كاملة هذيك البنيان كامل. واو واو، I'm in love. Enfin قعدنا وش قعدنا، هودت ياسمين قبل مني، وبعد باش لحقتها انا زدت هودت من وراها، وقلت اكا هاو الواحد يرتاح شوية باش يرقد، parce que غدوه aussi عندي نهار طويل. الجو جميل، قاعد وبغني يا ليل، ما انا ببدع في المواويل اول ما بكون فرحان. الجو جميل والدنيا مساء الخير، قهوتي وانا والتفاصيل حلوين سوا، كله تمام، مبسوط مبسوط. شوفوا صحاباتي، اليوم décidينا نتغداو سوري ورحنا لمطعم سوري، و vraiment j'étais pas déçue. كانت الماكلة تاعهم مبدله، genre ماشي سوري كيما اللي عندنا حنا. Y a des plats اللي انا ما كنتش نعرفهم، ومنهم des plats صدقوني بنان بنان بنان. En plus ال mood تاع هذاك ال restaurant كانوا يحطوا غير لغنا genre تاع جورج وسوف، فيروز، ال mood تاع لغنا زعما مع الماكله. وكامل هادوما les plats، d'ailleurs راني نسيت حتى واش اساميهم، بنان بنان بنان، نعرف فيهم غير الفلافل، mais ماكلتهم شحال بنينه. وشكليت au point اللي تنفخت، parce que اليوم décidينا نروحوا للمتحف، parce que ياسمين حبت تروح للمتحف. قلنا نتغداو الساعة ونروحوا، parce que يطول شويه، parce que عبالي بلي يطولوا لتما، كاين غاشي et cetera. وزيد لتما ما كانش هذيك VIP وهكا، تما حتفوتي حتفوتي par هذيك la queue. المهم تغدينا، on a très très bien mangé، الحق عجبتني الماكله. Après خرجنا، رحت نركب في la voiture spécialement باش يدونا للمتحف، وحبيت نوري لكم شوية واش كاين وواش ما كانش لتما.